اشتركوا في القناة تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيان ويشت الطير في المستان لا أندى ولا أطرى تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيان ويشت الطير في المستان لا أندى ولا أطرى ويشه السهر في الرمان لا أبهى ولا أعجب فجلت قدرة الرحمن لا أقوى ولا أغرى ويشه السهر في الرمان لا أبهى ولا أعجب فجلت قدرة الرحمن لا أقوى ولا أغرى تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيان ويشت الطير في البستان لا أندى ولا أطرى ينادي البلبل الشادي رفقته ويغريها وتحن الإبل في الوادي فلا تنسى بواديها تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيان ويشد الطير في البستان لا أندى ولا أطرار تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيان ويشد الطير في البستان لا أندى ولا أطرار سماء البركة الهادي يعاني قرم لشاطها وألحان من الحادي إلى الغيمات يهديها وماء البركة الهادي يعاني قرم لشاطها وألحان من الحادي إلى الغيمات يهديها تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيان ويشد الطير في البستان لا أندى ولا أطرار وكل الكون إحكام من الأسماع إلى الأسواق ووحي الله إلهام فجل الخالق الأكبر وكل الكون إحكام من الأسماع إلى الأسواق ووحي الله إلهام فجل الخالق الأكبر تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيان ويشد الطير في البستان لا أندى ولا أطرار تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيان ويشد الطير في البستان لا أندى ولا أطرار تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيان ويشد الطير في البستان لا أندى ولا أطرار تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيان تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيان تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيان